بسم الله الرحمن الرحيم. كنا وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: ويصح الأذان ولو كان ملحنا أي مضررا به، أو كان ملحونا لحنا لا يحيل المعنى. طبعا الملحن عرفه المصنف بأنه المضرب به، يعني اللي فيه تمديد، الذي فيه تمديد أطول من اللازم. وكرهوه، طبعا صححوا الأذان وكرهوه لأنه أذان محدث. قال: أو كان ملحونا لحنا لا يحيل المعنى. الملحون ما خالف وجها إعرابيا، يعني من أوجه الإعراب، وهو على نوعين: اللحن الذي لا يحيل المعنى كنصب الصلاة أو الفلاح بدل جرها، هذا يصح مع الكراهة، يعني يقول حي على الصلاة، حي على الفلاح. والثاني اللحن الذي يحيل المعنى، قالوا مثلا يقول الله، يعني كان يستفهم، أو يقول الله أكبر، فهذا لحن يحيل المعنى ولا يصح. قال: ويكرهان، يعني هو صحح اللحن الملحن والملحون الذي لا يحيل المعنى مع الكراهة. قال: ومن ذي لثغة فاحشة. اللثغة هي الحبسة في اللسان التي تنقلب بها بعض الأحرف، قالوا كقلب الراء لاما ونحوها. فهذه قال إذا لم تكن هذه اللثغة فاحشة فإن الأذان صحيح مع الكراهة. قال: وبطل إن أحيل المعنى، يعني يبطل الأذان إذا كان اللحن يحيل المعنى، وهذه العبارة راجعة إلى الأذان الملحون. ثم قال رحمه الله: ويجزئ أذان من مميز لصحة صلاته كالبالغ. طبعا جاء في حديث عبد الله بن أبي بكر بن أنس أنه قال: كان عمومتي يأمرونني أن أؤذن لهم وأنا غلام لم أحتلم، وأنس بن مالك شاهد ولم ينكر ذلك، فكان إجماعا. وهناك قول أنه لا يجزئ أذانه مطلقا، وهو قول في المذهب. وهناك قول ثالث أنه لا يجزئ أذانه إن كان هو المؤذن الوحيد في البلد، يعني الذي يسقط به فرض الكفاية فلا يصح ولا يجزئ فيه أذان المميز. تفضل. أحسن الله إليكم. قال: ويبطلهما أي الأذان والإقامة فصل كثير بسكوت أو كلام ولا مباح، وكلام يسير محرم كقذف، وكره اليسير غيره. قال: ويبطلهما يعني الأذان والإقامة، يبطلهما الفصل الكثير بسكوت أو كلام ولو مباح. قال: إذا كان كثيرا. قالوا لأن من شرط الأذان الموالاة. ثم قال: وكذلك الكلام اليسير إذا كان محرما، قالوا كالقذف. ويبطله الكلام الكثير المحرم من باب أولى، إذا كان الكثير اليسير المحرم يبطل الأذان، فالكثير المحرم يبطل الأذان من باب أولى. وهل يبطله الفعل المحرم؟ قالوا نعم. والفعل المحرم مثل ماذا؟ قالوا مثل الردة. لو افترضنا نسأل الله العافية والسلامة أن شخصا أذن ثم ارتد، فهذا فعل محرم. وكره اليسير غيره. كره اليسير غيره، غير ماذا؟ نعم، اليسير غير المحرم لا يبطل الأذان لكنه مكروه. تفضل. ولا يجزئ الأذان قبل الوقت لأنه شرع للإعلام بدخوله ويسن في أوله. هنا مسألة لها تعلق بالفصل، وذكرها هنا في منظومة الآداب، اللي هي رد السلام من المؤذن أو المقيم. المرداوي رحمه الله صحح في الإنصاف جواز رد السلام من غير كراهة، وقال: ابتداء السلام على المؤذن غير مسنون. ابتداء السلام غير مسنون، ورده غير واجب، لكن لو رده صح دون كراهة. نعم، هذا تقرير المرداوي في هذه المسألة. تفضل. ولا يجزئ الأذان قبل الوقت لأنه شرع للإعلام بدخوله ويسن في أوله إلا لفجر فيصح بعد نصف الليل، لحديث إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم، متفق عليه. ويستحب لمن أذن قبل الفجر أن يكون معه من يؤذن في الوقت
وأن يتخذ ذلك عادة لئلا يضر الناس. ورفع الصوت بالأذان ركن ما لم يؤذن لحاضر فبقدر ما يسمعه. قال ولا يجزئ الأذان قبل الوقت. ذكروا على ذلك أدلة، منها حديث النبي صلى الله عليه وسلم إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم. قال إذا حضرت الصلاة، فدل على اعتبار الوقت. وذكرنا قبل قليل شرط، وهذا هو الشرط 11 الذي ذكرناه. ولا يجزئ الأذان قبل الوقت، ذكرنا هذا الحديث. والإجماع هذا الدليل الثاني نقله ابن المنذر وموفق الدين بن قدامة. وذكر المصنف دليلا ثالثا، قال لأنه شرع للإعلام بدخوله. ثم قال ويسن في أوله، يعني يسن أن يكون الأذان أول ما يدخل الوقت. قالوا ويدل على ذلك حديث جابر بن سمرة كان بلال يؤذن إذا دحضت الشمس، يعني إذا زالت. ثم استثنى الفجر، قال إلا الفجر أو إلا لفجر فيصح بعد نصف الليل، واستدل على ذلك بالحديث المعروف إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم. قالوا ولأن الفجر وقت ينام الناس فيه عادة ويحتاجون إلى التهيؤ، فشرع أن يتقدم فيه أذان. ثم قال بعد نصف الليل. طيب، الأذان بعد نصف الليل المذهب يقول أنه مباح، والمستحب أن يتأخر إلى قبل أذان الفجر، يعني إلى قبل دخول وقت أذان الفجر، لأنه ورد في الحديث ولم يكن بينهما إلا بقدر ما ينزل هذا ويصعد هذا، يعني بين الأذان الأول والأذان الثاني. ولماذا قيدوه بنصف الليل؟ قالوا لأن ما زاد من الليل بعد نصفه فهو تابع لليوم الثاني، ولأنه قد ورد في الشرع التقييد بنصف الليل في مواضع، منها الدفع من مزدلفة ورمي الجمرات وغيرها، فقاسوا هذا الموضع على مثل تلك المواضع. قال ويستحب لمن أذن قبل الفجر أن يكون معه من يؤذن في الوقت، يعني يكون معه مؤذن آخر يؤذن في الوقت. إذا أذن هو قبل الفجر فيكون المؤذن الآخر يؤذن في الوقت، للحديث الذي ذكرنا إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم، فدل على أن بلال يؤذن الأذان الأول وابن أم مكتوم يؤذن الأذان الثاني. قال وأن يتخذ ذلك عادة لئلا يغر الناس، يعني أن يتخذ الوقت هذا المحدد عادة في الأذان لئلا يغر الناس، فلا يتقدم عنه مرة ويتأخر عنه مرة لئلا يحصل الإغرار بالناس. ورفع الصوت بالأذان ركن، ويقولون هذا هو الركن الوحيد في الأذان، وبعضهم يضيف النية وبعضهم يجعل النية كما ذكرنا شرطا، فيكون ركن الأذان هو رفع الصوت. قال ما لم يؤذن لحاضر فبقدر ما يسمعه، يعني إذا كان الأذان لشخص حاضر كما لو كان 2 أو 3 في نزهة ونحوها فأذن أحدهم فيكون بقدر ما يسمع الحاضر. وبعضهم قال حتى ولو كان الإنسان في نزهة أو في مكانه فإنه يرفع صوته، حتى لأنه ورد ما لا يسمعه حجر ولا شجر ولا مدر إلا شهد له يوم القيامة. تفضل. ويسن جلوسه أي المؤذن بعد أذان مغرب أو صلاة يسن تعجيلها قبل الإقامة يسيرا، لأن الأذان شرع للإعلام فسن تأخير الإقامة للإدراك. ومن جمع بين صلاتين لعذر أذن للأولى وأقام لكل منهما سواء كان جمع تقديم أو تأخير، أو قضاء فرائض فوائت أذن للأولى ثم أقام لكل فريضة من الأولى وما بعدها، وإن كانت الفائتة واحدة أذن لها وأقام، ثم إن خاف من رفع صوته به تلبيسا أسر وإلا جهر، فلو ترك الأذان لها فلا بأس. نعم. قال ويسن جلوسه أي المؤذن بعد أذان مغرب أو صلاة يسن تعجيلها قبل الإقامة يسيرا. طبعا استدلوا على هذا المسنون الذي ذكروه فقهاء الحنابلة بدليلين وإن كان فيهما ضعف. الدليل الأول ما جاء في حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال جلوس المؤذن بين الأذان والإقامة في المغرب سنة. والدليل الثاني ما جاء في حديث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال اجعل بين أذانك وإقامتك قدر ما يفرغ الآكل من أكله
والشارب من شربه والمعتصر إذا دخل لقضاء حاجته. قال المصنف: أو صلاة يسن تعجيلها. ما هي الصلوات التي يسن تعجيلها؟ ما عدا الظهر والعشاء، الفجر والعصر والمغرب يسن تعجيلها. قال: قبل الإقامة يسيرا. ما مقدار هذا الوقت اليسير؟ وقال يسيرا، كيف نقدره؟ قيدوا في المذهب، قالوا بقدر ما يقضي حاجته ويتوضأ ويصلي ركعتين، بقدر ما يقضي حاجته ويتوضأ ويصلي ركعتين. قال: لأن الأذان شرع للإعلام فسن تأخير الإقامة للإدراك. ثم قال: ومن جمع بين الصلاتين لعذر أذن للأولى وأقام لكل منهما سواء كان جمع تقديم أو تأخير. استدل على ذلك بفعله صلى الله عليه وسلم في عرفة عندما جمع بين الظهر والعصر، وبفعله صلى الله عليه وسلم في مزدلفة عندما جمع بين المغرب والعشاء، فأذن أذانا واحدا وأقام إقامتين. قال: أو قضى فرائض فوائد. طبعا الإمام أحمد رحمه الله في الصورة الأولى رواية أنه يقيم إقامة واحدة كذلك. قال: أو قضى فرائض فوائد أذن للأولى ثم أقام لكل فريضة. استدلوا على ذلك بفعله صلى الله عليه وسلم في غزوة الخندق عندما شغلوه صلى الله عليه وسلم ففاته عدد من الفرائض، فالنبي صلى الله عليه وسلم أمر المؤذن فأذن ثم أقام فصلى والنبي صلى الله عليه وسلم فعل هذا كما في هذا الحديث الثابت عنه، فأمر بالأذان، جاء عنه في غزوة الخندق، فأمر بالأذان ثم أقام للظهر فصلى، ثم للعصر فصلى، ثم للمغرب فصلى، ثم للعشاء فصلى. وعن الإمام أحمد هنا رواية أخرى أن الإقامة الواحدة كافية كذلك. قال: وإن كانت الفائتة واحدة أذن لها وأقام، ثم إن خاف من رفع صوته. إن خاف من؟ ضمير يعود على من هنا؟ قال: ثم إن خاف من رفع صوته به تلبيسا. خاف من فاتته واحدة، يعود على آخر مذكور، يعني خاف من فاتته فريضة واحدة. خاف إذا رفع صوته أن يلبس على غيره، أسر بأذانه وبإقامته، وإلا جهر. إذا لم يخف أن يكون هناك تلبيس على غيره فإنه يجهر. قال: فلو ترك الأذان لها فلا بأس. فلو ترك الأذان للفائتة فلا بأس، لأن ذكرنا قبل أنهم ذكروا أن الأذان للمقضية ما حكمه؟ سنة. نعم سنة. أحسنت، تفضل. ويسن لسامعه أي سامع المؤذن أو المقيم ولو أن السامع امرأة أو سمعه ثانيا وثالثا، حيث سن متابعته سرا بمثل ما يقول ولو في طواف أو قراءة، ويقضيه المصلي والمتخلي. وتسن حوقلته في الحيعلة، أي أن يقول السامع لا حول ولا قوة إلا بالله إذا قال المؤذن أو المقيم حي على الصلاة حي على الفلاح. طيب، قال: ويسن لسامعه أي سامع المؤذن أو المقيم ولو أن السامع امرأة أو سمعه ثانيا وثالثا، حيث سن، يعني يسن له ماذا؟ متابعته سرا. هذا إكمال الجملة. بمثل ما يقول ولو في طواف أو قراءة، يعني ولو كان هذا أثناء طوافه أو قراءته. ويقضيه المصلي والمتخلي. طبعا قالوا المتابعة تكون أداء وتكون قضاء. فتكون أداء، وإذا كانت أداء فيقولها مباشرة بعد انتهاء المؤذن. قالوا إلا في الحيعلة فيجوز أن يقارنه، يعني إذا قال المؤذن حي على الصلاة يقول مثله حتى يتمكن بعد ذلك أن يقول لا حول ولا قوة إلا بالله، فيجمع بين لفظ الحيعلة مع ما يذكره بعده من قول لا حول ولا قوة اللي هي الحوقلة. قال: هذا القضاء. طيب، هذا الأداء. طيب، القضاء. قالوا القضاء إما أن يفوته الأذان كله فيقضيه بعده، وإما أن يفوته بعض الأذان، كما لو فاته مثلا التكبير والشهادتين، فماذا يفعل؟ في المذهب 3 أوجه. الوجه الأول أنه يتابع فيما بقي ثم يقضي ما فاته،
قياسا على تقريرهم في مسألة المسبوق. والوجه الثاني أنه يأتي بما فاته ثم يتابع، وهذا استظهره ابن فيروز من فقهاء الحنابلة، قال حتى يتمكن من الدخول في الأجر المترتب. والقول الثالث أو الوجه الثالث في المذهب أنه يتابع فيما أدركه ويسقط عنه ما فاته استدلالا بأن المستحبات إذا فاتت سقط موضعها. هذه المتابعة ذكرنا أنها إما أن تكون أداء أو قضاء. قال بمثل ما يقول ولو في طواف. ما هو دليل المتابعة؟ أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. طيب فقولوا أليس ظاهره الإيجاب أو الوجوب؟ لماذا صرفوه إلى الاستحباب؟ أيوة، بالأدلة الأخرى، أنه قد جاء أدلة أخرى تدل على أنه مسنون وليس بمستحب. إذا أجاب الإنسان وهو يصلي نافلة، ذكرنا هذه المسألة قبل قليل، إذا أجاب الإنسان وهو يصلي نافلة فهل تصح صلاته أم لا؟ قالوا الإجابة يعني المتابعة. لو ذكر شيئا من الأذان وهو في أثناء الصلاة عدا حي على الصلاة وحي على الفلاح فإن صلاته صحيحة، لأن ما عداها من الذكر، والذكر مشروع في الصلاة. فأما هذه فهي خطاب للآدميين فتخرج عن كونها ذكرا، فتبطل الصلاة بقولها إذا ذكرها الإنسان في صلاته النافلة. قال وتسن حوقلته في الحيعلة أن يقول لا حول ولا قوة إلا بالله إذا قال المؤذن أو المقيم حي على الصلاة، لحديث عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قال المؤذن الله أكبر الله أكبر فقال أحدكم الله أكبر إلى أن قال ثم قال حي على الصلاة قال لا حول ولا قوة إلا بالله. وهل يجمع بين الحيعلة والحوقلة؟ قيل لا يجمع بينهما، وقيل ووجه آخر في المذهب بجواز الجمع بينهما. تفضل. وإذا قال الصلاة خير من النوم ويسمى التثويب قال السامع صدقت وباركت. وإذا قال المقيم قد قامت الصلاة قال السامع وقامها الله وأدامها. وكذا يستحب للمؤذن والمقيم إجابة أنفسهما ليجمع بين ثواب الأذان والإجابة. طيب، قال وإذا قال الصلاة خير من النوم ويسمى التثويب قال السامع صدقت وبررت. تضبط بررت وبررت، يعني بكسر الراء الأولى وبفتحها. لم يرد فيها نص، يعني لم يرد فيها حديث، فكيف ذكروها؟ طبعا هذه المسألة لم تذكر عند متقدم فقهاء الحنابلة. صاحب المقنع اللي هو أصل الزاد لم يذكرها، طبعا أضافها البهوتي في الروض ولم يذكرها أصلا صاحب الزاد، لكن هذه لا تجدها عند ابن قدامة ولا من سبق. فكيف ذكرت؟ قالوا أنهم أخذوها من بعض فقهاء الشافعية، وهذا يدل أن هناك استمداد بين المذاهب، يعني أن بعضهم يأخذ بعض المسائل من مذهب آخر. طيب، ما هو دليل اعتبارها؟ قالوا أن هذا كأنه على عادة العرب الجارية بينهم، أنهم يقولون للصادق صدقت وبررت، والمؤذن صادق في قوله فيقال له مثل هذه الجملة. هذا توجيه هذه العبارة، وإلا فليس فيها دليل ثابت يثبتها. قال وإذا قال المقيم قد قامت الصلاة قال السامع أقامها الله وأدامها. وهذه يستدلون لها بحديث فيه ضعف أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول أقامها الله وأدامها، والحديث مضعف عند المحدثين. قال وكذا يستحب للمؤذن والمقيم إجابة أنفسهما ليجمع بين ثواب الأذان والإجابة، يعني المؤذن نفسه يجيب نفسه والمقيم يجيب نفسه. وقد نقل عن الإمام أحمد رحمه الله أنه كان يفعله. قالوا ولأنه مشمول بحديث إذا سمعتم النداء، وهو قد سمع. وابن رجب رحمه الله ذكر هنا قاعدة في قواعده، قال الفعل المتعدي إلى مفعول هل يدخل الفاعل الخاص في عمومه؟ قال فيه خلاف في المذهب، والمرجح فيه التخصيص إلا مع التصريح. ما معنى الفعل المتعدي إلى مفعول؟ سمعتم المؤذن فعل تعدى إلى مفعول، هل يشمل المؤذن أم لا؟ ابن رجب
في قواعده استظهر أنه لا يشمل، يعني أنه لا يدخل. تفضل يا شيخ. صلى الله عليكم. قال: ويسن قوله أي قول المؤذن وسامعه بعد فراغه: اللهم أصله يا الله، والميم بدل من هنا. قاله الخليل وسيبويه: رب هذه الدعوة بفتح الدال أي دعوة الأذان التامة الكاملة السالمة من نقص يتطرق إليها، والصلاة القائمة التي ستقوم وتفعل بصفاتها. آت محمدا الوسيلة منزلة في الجنة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، أي الشفاعة العظمى في موقف القيامة، لأنه يحمده فيه الأولون والآخرون. ثم يدعو: ويحرم خروج من وجبت عليه الصلاة بعد الأذان في وقت من مسجد بلا عذر أو نية رجوع. نعم، ذكر المصنف هنا ما يقوله بعد فراغه، ويستدل عليه بحديث جابر عند البخاري وعبد الله بن عمرو عند مسلم: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول، ثم صلوا عليه، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10، ثم سلوا الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو، فمن سأل لي الوسيلة حلت له الشفاعة يوم القيامة. وهنا مسألة يذكرها الفقهاء، وهي: وابعثه مقاما محمودا. يقولون هذه بالتنكير أولى من التعريف، يعني تقول ابعثه مقاما محمودا ولا تقل وابعثه المقام المحمود. قالوا: لأن الرواة اتفقوا عليها، ولأنها جاءت موافقة للقرآن، ولأنها منكرة والتنكير يعم أكثر، ولأن النبي صلى الله عليه وسلم له مقامات متعددة فلا تخص بمقام واحد، وقد ذكرها ابن القيم رحمه الله ورجحها ونقلها عنه كثير من فقهاء الحنابلة. قال: ثم يدعو، يعني بعد الأذان، للحديث الوارد: الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة. قالوا: ويدعو كذلك عند الإقامة، للحديث: ساعتان لا ترد على داع دعوته حين تقام الصلاة وفي الصف في سبيل الله. وهذا الحديث صححه وقواه ابن كثير رحمه الله، وابن كثير من أهل التصحيح والتضعيف. نعم، الحديث: ساعتان لا ترد على داع دعوته حين تقام الصلاة وفي الصف في سبيل الله. ختم المصنف رحمه الله باب الأذان بهذه المسألة: ويحرم خروج من وجبت عليه الصلاة بعد الأذان في الوقت من مسجد بلا عذر أو نية رجوع. يستدل على هذه المسألة بحديث أبي الشعثاء عند مسلم قال: كنا قعودا في المسجد مع أبي هريرة فأذن المؤذن، فقام رجل من المسجد يمشي، فأتبعه أبو هريرة رضي الله عنه بصره حتى خرج من المسجد، فقال أبو هريرة: أما هذا فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم، يعني بخروجه بعد الأذان. وهل يتعلق التحريم هنا بالشروع في الأذان أو الانتهاء منه؟ الظاهر أنه يتعلق بالشروع، يعني بمجرد شروعه في الأذان. وهل يتعلق التحريم هنا أيضا، هذه مسألة أخرى، بمن دخل المسجد بعد الأذان أو بمن كان وقت الأذان موجودا في المسجد؟ الظاهر أنه يشملهما، من كان موجودا وقت الأذان في المسجد وكذلك من دخل بعد انتهاء الأذان فإنه لا يخرج. استثنى المصنف هنا حالتين يجوز الخروج فيهما: إذا وجد العذر، وثانيا إذا كان ينوي الرجوع. فمن كان له عذر في الخروج كمن أراد أن يخرج لقضاء حاجته أو للوضوء أو لشخص يناديه خارج المسجد ونحوه، فإن هذا عذر في الخروج. أو كان يخرج في نيته أن يرجع، لأن التحريم إنما هو يتعلق بمن كان يريد الخروج، لأن معنى الخروج من المسجد كأنك تريد أن تنصرف عن عبادة الله وعن طاعته. ولذلك العلماء ذكروا حكما هنا في تحريم الخروج، فبعضهم ذكر أن فيه تشبها بالشيطان، فإنه ورد أن الشيطان إذا أذن أدبر وله ضراط كما في الحديث، فالإنسان إذا خرج فكأنه تشبه به. وبعضهم ذكر أن الأذان دعاء إلى الصلاة، فإذا خرجت بعد الدعاء إلى الصلاة فكأنك تخالف المقصود وتعارضه، وغير ذلك من الحكم. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: باب شروط الصلاة. الشرط ما لا يوجد المشروط مع عدمه ولا يلزم أن يوجد عند وجوده.
شروطها ما يجب لها قبلها أي تتقدم عليها وتسبقها إلا النية، فالأفضل مقارنتها للتحريم، ويجب استمرارها أي الشروط فيها، وبهذا المعنى فارقت الأركان. طيب، المصنف رحمه الله بعد أن أنهى الكلام على مقدمات الصلاة اللي ذكرناها سابقا من حكم وجوبها وحكم تركها وباب الأذان، انتقل الكلام على شروط الصلاة، وعرف الشرط قال: ما لا يوجد المشروط مع عدمه ولا يلزم أن يوجد عند وجوده. ما لا يوجد المشروط مع عدمه، صحة الصلاة لا توجد مع عدم الوقت. ما لا يوجد المشروط مع عدمه، المشروط وش هو؟ صحة الصلاة. إذا عدم الوقت هل تصح؟ لا. ولا يلزم أن يوجد عند وجوده، فلا يلزم من وجود الوقت وجود المشروط وصحته، يعني لا يلزم أن تصح الصلاة إذا وجد الوقت، لأن الإنسان قد يكون عليه حدث أو في ملابسه نجاسة أو ليس بساتر لعورته، الوقت موجود لكن هناك أشياء امتنعت في حقه فلا تصح منه الصلاة. قال: شروطها ما يجب لها. هذا الكلام اللي ذكره هو تفريق بين الشرط والركن، وذكرنا سابقا في التفريق بين الشرط والفرض. يقولون الشرط يسبق العبادة والركن يكون جزءا من العبادة إلا النية، لأن النية مختلف فيها دائما هل هي شرط ولا ركن. الأمر الثاني أن الشرط يستمر من بداية العبادة إلى نهايتها، والركن ينقضي ويخلفه غيره، فالركوع ينقضي ويأتي بعده الرفع، والسجود ينقضي، وهكذا. هذا التفريق بينهما. هذه عبارة المصنف تفيد ذلك. قال: أي تتقدم عليها وتسبقها إلا النية، فالأفضل مقارنتها للتحريم. ثم قال: ويجب استمرارها، يعني الشرط يستمر. قال: وبهذا المعنى فارقت الأركان. تفضل. منها أي من شروط الصلاة الإسلام والعقل والتمييز، وهذه شروط في كل عبادة إلا التمييز في الحج ويأتي، ولذلك لم يذكرها كثير من الأصحاب هنا. يقول هذه الشروط الثلاثة، الإسلام والعقل والتمييز، هذه شروط في كل عبادة إلا التمييز في الحج. قال: ولم يذكرها كثير من الأصحاب هنا، يعني كثير من فقهاء المذهب لا يذكرون هذه الشروط. لماذا؟ لأنها شرط في كل عبادة. وبعضهم يقول هذه الشروط هي شرط في النية، ونحن نذكر النية كشرط من شروط الصلاة، فهذه الشروط هي شرط في الشرط، يعني هي شرط في شرط إيش؟ النية، فاستغني عنها بذكر شرط النية. نعم. ومنها الوقت. قال عمر رضي الله عنه: الصلاة لها وقت شرطه الله لها لا تصح إلا به، وهو حديث جبريل حين أن النبي صلى الله عليه وسلم في الصلوات الخمس ثم قال: يا محمد هذا وقت الأنبياء من قبلك. فالوقت سبب وجوب الصلاة لأنها تضاف إليه وتتكرر بتكرره. طيب، الوقت ذكره المصنف هنا، وبعضهم يقول هل الأولى التعبير بالوقت ولا بدخول الوقت؟ فقالوا بالنسبة للصلوات الخمس الأولى التعبير بدخول الوقت. لماذا؟ لأن الصلوات الخمس تجوز أداء وتفعل قضاء، يعني تفعل أداء وتفعل قضاء. أما الجمعة فيقال فيها الوقت، لأن الجمعة لا تقضى، إذا فاتت الإنسان الجمعة لا يمكن أن يقضيها. فبعضهم قال التعبير الأدق هو أن يقال دخول الوقت. ما هي أدلة هذا الشرط؟ هناك أدلة من الكتاب، منها قول الله جل وعلا: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، يعني لها وقت لا تصح إلا به. ومنها أيضا قول الله جل وعلا: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. فهذا دليل على أيضا اعتبار الوقت. وذكر المصنف هنا قول عمر: لا، الصلاة لها وقت شرطه الله لها لا تصح إلا به. ثم قال: وهو حديث جبريل حين أما النبي صلى الله عليه وسلم في الصلوات الخمس ثم قال: يا محمد هذا وقت الأنبياء من قبلك. وهذا حديث طويل، يعني سيأتي مواضع ذكره مفرقة على الأوقات. ومن الأدلة أيضا الإجماع على أن الصلوات الخمس مؤقتة بمواقيت محددة لا تصح إلا فيها. ثم ذكر المصنف هنا عبارة قال: فالوقت سبب وجوب الصلاة لأنها تضاف إليه وتتكرر بتكرره. ماذا يقصد بهذه العبارة؟
يقول سبب وجوب الصلاة، يريد أن يقول الوقت من غير الأوقات، من غير الشروط المذكورة هنا يجتمع فيه أمران، أنه شرط وأنه سبب. يعني يجتمع في الوقت كونه شرطا وكونه سببا. لماذا هو سبب؟ لأن الآن زي ما ذكر الشيخ الظهر ما تصلى إلا بعد دخول وقتها، فسبب صحتها هو دخول الوقت، وكذلك العصر وكذلك المغرب والعشاء والفجر وغيرها، فاجتمع فيها كونها أسبابا. يعني مثل الآن لو أخذت الميراث، من أسباب الميراث النكاح والنسب والولاء، معناها أن لا يمكن أن يقع الميراث ويقع التوارث إلا إن كان هناك نكاح أو كان هناك نسب أو كان هناك ولاء. كذلك الصلاة لا يمكن أن تقع صلاة الظهر إلا إذا دخل وقت الظهر، ولا تقع صلاة العصر إلا إذا دخل وقت صلاة العصر، فهذا سبب محدد لها، تقيسه على بقية الأسباب التي يذكرها الفقهاء في كتبهم. تفضل الشيخ. ومنها الطهارة من الحدث لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ، متفق عليه. والطهارة من النجس، فلا تصح الصلاة مع نجاسة بدن المصلي أو ثوبه أو بقعته ويأتي. طبعا الطهارة من الحدث ومن النجس، الطهارة من الحدث تقدمت، وكذلك الطهارة من النجس، وإن كان المصنف سيذكر بعض مسائلها في مواضعها إن شاء الله. تفضل. والصلوات المفروضات 5 في اليوم والليلة، ولا يجب غيرها إلا لعارض كالنذر. طيب، قال والصلوات المفروضات، طبعا مفروضات يعني على الأعيان، فخرج بذلك ما هو فرض على الكفاية كصلاة الجنازة. قال 5 في اليوم والليلة، ولا يجب غيرها إلا لعارض، يعني أن الوجوب يتعلق بالصلوات ال5، وأما ما يجب لعارض كالنذر فنحن لا نذكره هنا، يعني ليس مقصودا في عبارة المصنف. ما هي أدلة اعتبار أن الصلوات الواجبة 5؟ قالوا حديث هي 5 وهي 50 ما يبدل القول لدي. قالوا فالنبي صلى الله عليه وسلم، أو جاء في الحديث القدسي: ما يبدل القول لدي. هذا دليل على أنها 5. والحديث الثاني حديث الأعرابي الذي جاء يسأل عن شرائع الإسلام، فأخبره النبي صلى الله عليه وسلم وقال: 5 صلوات في اليوم والليلة. قال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تتطوع. نعم، فهذا دليل على أن هذه الصلوات ال5 هي المعتبر. تفضل. فوقت الظهر وهي الأولى من الزوال، أي ميل الشمس إلى المغرب، ويستمر إلى مساواة الشيء الشاخص فيئه بعد فيء الزوال، أي بعد الظل الذي زالت عليه الشمس. اعلم أن الشمس إذا طلعت رفع لكل شاخص ظل طويل من جانب المغرب، ثم ما دامت الشمس ترتفع فالظل ينقص، فإذا انتهت الشمس إلى وسط السماء وهي حالة الاستواء انتهى نقصانه، فإذا زاد أدنى زيادة فهو الزوال. ويقصر الظل في الصيف لارتفاعها إلى الجو، ويطول في الشتاء، ويختلف بالشهر والبلد. طبعا المصنف عندما ذكر المواقيت بدأ هنا بوقت صلاة الظهر، وهذا تبعا لمختصر الخرقي وغيره من متون فقهاء الحنابلة الذين بدأوا بوقت الظهر. وذكروا هنا أن سبب ابتدائهم بوقت صلاة الظهر لأن جبريل عليه السلام عندما علم النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة بدأ بها، والنبي صلى الله عليه وسلم عندما علمها أيضا للصحابة بدأ بها. وبعض فقهاء الحنابلة كصاحب الإرشاد بن أبي موسى وغيرهم بدأ بالفجر، بدأوا بالفجر، وذكروا أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما سئل عن مواقيت الصلاة ذكرها، وأيضا قالوا لأنها هي أول صلاة في أول اليوم. ذكر المصنف هنا وقت الظهر، قال وهي الأولى، يعني أنها تسمى بالأولى. جاء ذلك في حديث أبي برزة: كان يصلي الظهر التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس. قالوا ولأنها أول صلاة صلى جبريل أو صلاها جبريل بالنبي صلى الله عليه وسلم. وقتها من الزوال، أي ميل الشمس إلى المغرب، وينتهي قال ويستمر إلى مساواة الشيء فيئه بعد فيء الزوال.
هناك أدلة كثيرة تدل على وقت الظهر، منها حديث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم جاءه جبريل فقال قم فصله، فصلى الظهر حين زالت الشمس فهذا أول وقتها. ثم جاءه من الغد للظهر فقال قم فصله، فصلى الظهر حين صار ظل كل شيء مثله، ثم قال ما بين هذين وقت. وقد أخرجه أحمد والترمذي والنسائي وسنده صحيح، وأخرجه مسلم مختصرا. وجاء في حديث ابن عباس فصلى الظهر حين زالت الشمس وكانت قدر الشراك. وجاء في حديث أبي موسى حين سأله السائل حين زالت الشمس ثم أخرها في اليوم الثاني حتى كان قريبا من وقت العصر بالأمس، ثم قال الوقت فيما بين هذين، وهذا أيضا رواه مسلم. فهذا وقت صلاة الظهر، يبدأ بزوال الشمس وينتهي بما ذكره المصنف إذا صار ظل كل شيء مثليه بعد في الزوال. وهناك رواية عن الإمام أحمد أن وقت صلاة الظهر ينتهي بدخول وقت صلاة العصر، فليس هناك بينهما وقت، وهذه رواية أخرى. ذكر المصنف هنا معنى تحديد الزوال. مضمون كلامه أن الإنسان لو وضع شاخصا فهو يدرك من خلاله الزوال. طبعا يقولون الشاخص لابد أن يكون له فيء يسير إلا في يوم أو يومين في السنة فقط حين تتعامد الشمس، ولهم في طريقة تحديدها كلام ذكره صاحب المبدع من فقهاء الحنابلة بن مفلح وغيره. لكن المقصود أنه في غير هذين اليومين يكون للشاخص هذا فيء يسير، فلو قلنا فيئه مثلا 3 سنتي ولا 4 سنتي يعني هذا الفيء ثابت، فإذا زاد الفيء بعده فقد انقضى الزوال وقد زالت الشمس، فقد انتهى النهي وقت النهي فقد انتهى وقت انقضى وقت النهي وزالت الشمس. فهنا يدخل وقت صلاة الظهر، ويستمر إلى أن يصير ظل كل شيء مثليه، وهذا الوقت هو أصل وقت بدء صلاة العصر، فهي تبدأ إذا صار ظل كل شيء مثله وتنتهي بصيرورة ظل كل شيء مثليه. تفضل. وتعجيلها أفضل، وتحصل فضيلة التعجيل بالتأهب أول الوقت إلا في شدة حر، فيستحب تأخيرها إلى أن ينكسر، لحديث أبرد بالظهر ولو صلى وحده أو ببيته. ومع غيم لمن يصلي جماعة، ويستحب تأخيرها مع غيم إلى قرب وقت العصر لمن يصلي جماعة، لأنه وقت يخاف فيه المطر والريح، فطلب الأسهل بالخروج لهما معا، وهذا في غير الجمعة فيسن تقديمها مطلقا. نعم. ذكر المصنف هنا أن تعجيل صلاة الظهر أفضل، واستدلوا على ذلك بالحديث الذي ذكرناه قبل قليل، حديث أبي برزة كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر حين تدحض الشمس. تفضل. وحديث أيضا جابر كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة. وأيضا الإجماع نقله ابن قدامة رحمه الله في المغني وغيره على استحباب تقديم صلاة الظهر. طيب، قال تعجيلها أفضل، وتحصل فضيلة التعجيل بالتأهب أول الوقت. يقول لو كان يتأهب لكن هناك شيء يؤخره تأخيرا يسيرا، مثل الآن حالنا الآن يتأهب الإنسان ويأتي المسجد وينتظر 20 دقيقة، فهو يحصل له فضيلة التعجيل. قال وتحصل فضيلة التعجيل بالتأهب أول الوقت. استثنى من التعجيل حالتين، الحالة الأولى شدة الحر، والحالة الثانية إذا وجد غيم وكان يصلي جماعة. قال إلا في شدة حر فيستحب تأخيرها إلى أن ينكسر، في الحديث المعروف إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. قال ولو صلى وحده أو ببيته. هذه العبارة فيها إشارة من المصنف إلى علة الإبراد. ما هي علة الإبراد؟ هل هي معقولة المعنى أم ليست بمعقولة المعنى؟ بعض فقهاء الحنابلة قالوا هي معقولة المعنى. وما هي هذه العلة؟ قالوا هي أن يدرك الإنسان الجماعة في المسجد، أو أن يحصل الخشوع في الصلاة. فقالوا شدة الحر تذهب الخشوع كما أنه يذهبها، يعني كما أنه يذهب الخشوع لو كان الإنسان حاقن أو حابس أو نحوه من الأمور الأخرى، فشدة الحر تذهب الخشوع.
وبعضهم قال العلة الذين قالوا هي معقولة المعنى هو أن الإنسان يحصل الجماعة في المسجد، وشدة الحر تفوت عليه تحصيل الجماعة. وبالتالي هل المذهب يشترط أن يكون الإنسان يعني حتى يبرد بالصلاة أن يصلي في جماعة، وأن يكون في بلاد حارة، وأن يكون في شدة حر؟ هذا تقرير فقهاء الشافعية، وهو مذكور كقول عندنا عند فقهاء الحنابلة، ولكن هو مذهب الشافعية وليس بمذهب الحنابلة. مذهب الحنابلة أن الإبراد بصلاة الظهر مستحب مطلقا، ولذلك قال هنا ولو صلى في بيته أو لوحده، فكأنهم يستظهرون العلة الأخرى أنها غير معقولة المعنى. وما هي العلة الأخرى؟ أيوة، وش هي؟ قالوا أن هذا الوقت هو وقت اللي هو تسجير جهنم، وقت تسجير جهنم، فهي تسجر في مثل هذا الوقت. ولذلك ذهب بعضهم إلى هذه العلة. وعلى كل حال سواء قلنا بهذه العلة أو بتلك العلة الأخرى، فإن المذهب يرى أن الإبراد مستحب مطلقا، ولا يقيده بالشروط التي ذكرناها إلا شدة الحر، لأن هذا أصلا تقرير الإبراد أنه لا يكون بشدة الحر، لكنهم لا يقررونه بأن يكون يصلي في جماعة ولا أن يكون في بلاد حارة كما هو تقرير بعض الفقهاء. قال أو مع غيم لمن يصلي جماعة. طبعا قالوا أن الإمام أحمد نص عليه في رواية الجماعة، والجماعة هم 7 أو 8 من يرون على الإمام أحمد إذا قيل نص عليه في رواية الجماعة، فهذا المقصود. استدلوا طبعا على ذلك بما روى ابن منصور، يعني سعيد بن منصور روى في سننه أنهم قال كانوا يؤخرون الظهر ويعجلون العصر في اليوم المتغيم، كانوا يؤخرون الظهر ويعجلون العصر في اليوم المتغيم. الذين خرجوا هذا الحديث ذكروا أنه لا يوجد في سنن سعيد بن منصور مطبوعة، لأن سنن سعيد بن منصور منها شيء طبع ومنها شيء فقد أو لم يطبع إلى الآن، فذكروا أنه لا يوجد. لكنه قد ثبت. طبعا من الذي ذكر هذا؟ نقله شيخ الإسلام في شرحه على العمدة منسوبا إلى سعيد بن منصور. وأخرج ابن أبي شيبة وابن المنذر في الأوسط عن عمر قال إذا كان يوم الغيم فعجلوا العصر وأخروا الظهر. هذا حديث آخر ثابت أخرجه ابن أبي شيبة وابن المنذر موقوفا على عمر إذا كان يوم الغيم فعجلوا العصر وأخروا الظهر. فهذا دليل على أن هذا موضع آخر تؤخر فيه صلاة الظهر، أو مع غيم لمن يصلي جماعة، يعني يستحب تأخيرها مع الغيم إلى قرب وقت العصر. وذكر المصنف العلة قال لأنه وقت يخاف فيه المطر والريح، فطلب الأسهل بالخروج لهما معا. صاحب المبدع المفلح ذكر حالتين أخريين، يعني الحالة الثالثة والرابعة التي تؤخر فيها صلاة الظهر. هنا ذكر المصنف شدة الحر وفي الغيم لمن يصلي جماعة. ما هي الحالة الثالثة؟ قال المعذور عن حضور الجمعة حتى يصلوا الجمعة، يعني لو كان شخص معذور في بيته مريض أو هو مسافر وليس من أهل صلاة الجمعة، يعني ليس ممن تجب عليه صلاة الجمعة، فهذا يؤخر الجمعة حتى يصلون الجمعة في المساجد. والحالة الرابعة قال من يرمي الجمرات فيؤخر صلاة الظهر حتى يرمي الجمرات، لأنهم تعرفون أن المشروع في وقت رمي الجمرات إذا زالت الشمس، فيؤخرها هنا حتى يرمي الجمرات. ثم قال وهذا في غير الجمعة فيسن تقديمها مطلقا. يقول المصنف هذا الكلام اللي ذكرناه اللي هو تأخير صلاة الظهر في مواضع، هذا الكلام لا ينطبق على صلاة الجمعة، أما في الجمعة فإنها تعجل مطلقا. وهذه مسألة طبعا خلافية داخل المذهب وخارجه، هل يشرع الإبراد بالجمعة كالظهر أم لا؟ المصنفون يقول لا. طيب ما هو الدليل؟ قالوا حديث سلمة الأكوع رضي الله عنه كنا نجمع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني نصلي الجمعة ثم نرجع نتتبع الفيل، وهذا متفق عليه، يعني أنهم كانوا يقدمونها ولا يتأخرون بها. وحديث سهل بن سعد ما كنا نقيل ولا نتغدى إلا بعد الجمعة، فهذا أيضا دليل على أنهم كانوا يبادرون بها ولا
يؤخرونها. ما نريد نطيل عليكم أكثر من هذا، نقف على وقت صلاة العصر والله أعلم. صلى الله عليه وسلم.